الحب والبترول متى تفهم متى يا سيدي تفهم بأني لست واحدة كغيري من صديقاتك ولا فتحا نسائيا يضاف إلى فتوحاتك ولا رقما من الأرقام يعبر في سجلاتك متى تفهم متى تفهم أيا جملا من الصحراء لم يلجم ويا من يأكل الجدري منك الوجه والمعصم بأني لن أكون هنا رمادا في سجاراتك ورأسا بين آلاف الرؤوس على مخداتك وتمثالا تزيد عليه في حمى مزاداتك ونهدا فوق مرمره تسجل شكل بصماتك متى تفهم متى تفهم بأنك لن تخدرني بجاهك أو إماراتك ولن تتملك الدنيا بنفطك وامتيازاتك وبالبترول يعبق من عباءاتك وبالعربات تطرحها على قدمي عشيقاتك بلا عدد فأين ظهور ناقاتك وأين الوشم فوق يديك أين ثقوب خيماتك أيا متشقق القدمين أيا متشقق القدمين يا عبد انفعالاتك ويا من صارت الزوجات بعضا من هواياتك تكدسهن بالعشرات تكدسهن بالعشرات فوق فراش لذاتك تحنطهن كالحشرات في جدران صالاتك متى تفهم متى يا أيها المتخم متى تفهم بأني لست من تهتم بنارك أو بجناتك وأن كرامتي أكرم من الذهب المكدس بين راحاتك وأن مناخ أفكاري غريب عن مناخاتك أيا من فرغ الإقطاع في ذرات ذراتك ويا من تخجل الصحراء حتى من مناداتك متى تفهم تمرغ يا أمير النفط فوق وحول لذاتك كممسحة تمرغ في ضلالاتك لك البترول لك البترول فاعصره على قدمي خليلاتك كهوف الليل في باريس قد قتلت مروءاتك على أقدام مومسة هناك دفنت ثاراتك فبعت القدس بعت القدس بعت الله بعت رماد أمواتك كأن حراب إسرائيل لم تجهد شقيقاتك ولم تهدم منازلنا ولم تحرق مصاحفنا ولا راياتها ارتفعت على أشلاء راياتك كأن جميع من صلبوا كأن جميع من صلبوا على الأشجار في يافا وفي حيفا وبئر السبع ليس من سلالاتك تغوص القدس في دمها وأنت صريع شهواتك تنام تنام كأنما المأساة ليست بعد مأساتك متى تفهم متى يستيقظ الإنسان في ذاتك؟